السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين. جيتكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا يا جماعة الخير راح نرجع الداخلية الوكالة. في المقطع السابق شرحت ليش أنا سويت هذا الشيء، تكلمت كلام طويل لكن شرحت بالتفصيل ليش أنا وقفت تعديل وليش أنا رجعت السيارة إلى وكالة. المقطع هذا راح نحاول نرجع الداخلية. إيش بنسوي؟ نفك الجلنط، نحاول نفك الجلنط، نرجع الديكور إن شاء الله نقدر. هذا صار مكسور علشان مساحة الجلنط. ممكن اني ادور لي في الوكالة اذا لقيت سعره كويس ابغاه مع الجلدة هذه، لان الجلدة راحت فيها. ان كان قدرتها مع الجلدة كويس، ما قدرت بحاول التشريح، ولا حاولت اني اشوف لي افتر ماركت اشكال ثانية. عصا الجير زي ما تعرفون مكسور من داخل ويطلع صوت. بنرجع دركسون الوكالة. الطارة حق الوكالة اللي عندي وينها؟ بسم الله. شوي معدومة لو تلاحظون، تقطعت ورايحة فيها. بصراحة منظرها سيء، وانا بامانه يهمني برضو الشكل النظيف. طبعا ما راح اركبها، او عفوا اني ممكن اركبها مؤقت واروح اشوف في الوكاله اذا كانها موجوده متوفره، طبعا بدون ارباك. ان كان لقيتها في الوكاله موجوده شريتها، ان كانها طلبتها وركبت ذي، او دورت في التشاليح وموقع حراج ان كان لقيت شريت. ومن ناحيه المسجل، مسجلي انا حق الوكاله بدون بلوتوث، فابغى ادور لي مسجل بلوتوث. ممكن اني اركب مسجل وشاشه ان كان لقيت حق الوكالة طبعا، وهذا اللي ناوي اسويه. فدعواتكم لنا بالتوفيق. ويلا ندقسل في الموتر. يا هلا يا عمري، يا هلا. بسم الله. وصلنا الورشة يا جماعة الخير، بنبدأ الشغل. خلنا اشرح لكم اللي بيصير. الطارة ماني مركبها الحين. رحت الوكالة ولقيت سعرها غالي مرة. دورت موقع حراج وحصلت الطارة، وبإذن الله تتيسر ونشتريها منه. يعطيه العافية. لقيت طارة جديدة بأكياسها، تيجي إن شاء الله ونركبها. اللي بنسويه الآن في الورشة نوزن الكلتش ونفك الجلنط. طبعا في شيء نسيت أقوله، هذا الشيء أفادني في الدرفت الهاند بريك، لكن كرهني في السيارة. ليش؟ أنا بقول لكم ليش كرهني في السيارة الهاند بريك. طبعا أنا ركبته على فرامل السيارة. طبعا ممكن تقول ان انا الغلطان، بس ابى اقول لك يعني ليش ركبت فرامل السيارة. ممكن انك تفهمني، ممكن انك تكون ضدي. ركبت فرامل السيارة اول شيء اسهل لي في حال اني ابغى افكه، اللي هو الحين. الشيء الثاني اوفر لي من اني امدد له ليات بالحالة وكليبر بالحالة. تقريبا بتكلفني لو خليت له يعني مكان له بالحالة يمكن حدود 4000 5000 ريال، مبلغ مو بسيط. عشان هذا السبب اني خليته شابك على الفرامل. ايش بنسوي بعد؟ بركب الديكور، برجع اركبه. والقطعة دي نسيت اسأل عنها الوكالة، ابغى اشوف كم سعرها مع الجلدة، والله نسيت. برجع للوكالة وبكلم عليها، وعشان اشوف اخذها من التشليح ادور. المشكلة في التشليح ما اتوقع الاقي قرعايدي، كله اوتوماتيك. طبعا الحين فرحان وحنيف يعطيهم العافية يفكون الهاند بريك. شغل زيادة فرحان؟ انت ليش زعلان؟ يعني. شوف زعلان فرحان. الحين قاعدين نفك او نكسر الديكور، نفك الجلنط عشان نطبق الديكور. شوف زي انا اقول لك زيت، انت كلام انا معلوم يا كلام معلوم. في يدك كله زيت. شوف الحين بنفك. طيب خلاص بنفك البراغي ذي. في حال اننا نبي نرجع الجلنط نقدر نرجع. الاسبوع الجاي ان شاء الله بنرجع نركبه. فرحان حد الغثة. شو الزيت. طبعا هم قاعدين يشتغلون تحت السيارة عشان امسك الصامولة ذي يفكونها. وانا فوق. وهذا الديكور يا جماعة الخير خلصنا. لو تلاحظون في كسر هنا، فشكلي بضطر اجيب لي ديكور ثاني. ويمكن مرة جبنا ديكور حق المسجل. خلاص رجعنا اليو اس بي، ما تأكدت اذا شغال ولا لا. طيب باقي الطارة خلاص. واحد من الشباب بيروح بيشتريها منا بيرسلها لي على الرياض. باقي لنا المسجل وباقي لنا الشاشة. طيب يا جماعة الخير، في هذه اللحظة انا فكيت الجلنط وطلعت اجرب السيارة في الشارع، ابغى اشوف ان وضع الفرامل كان ممتاز. لكن في شيء انا كنت اقوله دائما من يوم ما ركبت الجلنط وانا ارجع للورشة. طبعا صاحب الورشة من اعز اخوياي يعني،
فبيني وبين الميانة زي ما تقولون عالية، وبين أخ وأخ باختصار يعني. فقلت له يا أخي من يوم ما ركبت الجلنط أنا كرهت السيارة. أول شيء الفرامل صارت ضعيفة، وهذا شيء أنت قلت لي إياه وأنا وافقت عليه وما عندي مشكلة. الشيء الثاني ما قلت لي عليه، بس إنه صار لي وصرت فعليا يعني ضرني في الدرفت بدل ما يفيدني ضرني. صرت ما أقدر أعشق يعني السيارة، أعشق الأول الثاني بسرعة، الجير ما يعشق. قال لي يا ابن الحلال الجلنط ما له دخل. كل ما كلمت أخوياي قالوا لي الجلنط ما له دخل مستحيل. تخيلوا الحين في هذه اللحظة أنا فكيت الجلنط، نزلت جربت السيارة، الكلتش 100 والله العظيم، واللي رفع 7 سموات رجع طبيعي. رجعت الورشة، كلمت العامل اللي فك الجلنط، قلت له انت سوي ميزان كلتش؟ قال لا بس فك جلنط. قلت الكلتش الحين 100. قال ايوه. قال لي انا لما ركبت الجلنط الظاهر في لي من ليات الكلتش صار متداخل مع لي الجلنط الجديد. قال لي انا اعفط لي بس نركب. يا الله الزبدة انه جاب فيني العيد. يعني انا والله العظيم صدق يعني من اقوى اسباب خلاني افك الجلنط هذا الشيء. بس ما في مشكلة، انا ابغى كذا برجع الموتر وكالة. لكن برضو من اسباب خلتني اشتري كلت جديد على فكرة. يعني كلتش اللي قبل طلع سليم وما فيه الا العافية، وانا والله شريت كلت جديد مع حذاف بمبلغ وقدره حدود 4000 علشان المشكلة دي. وبرضه يوم ركبت كلتش وحذاف نفس المشكلة. لكن عموما طلعت انا صادق، وطلع راعي الورشة صادق، واخوياي صادقين. يعني كل الاطراف طلعوا صح. فعليا الجلنط ما له دخل في الكلتش، وفعليا صح كلامي انا من يوم ما ركبت الجلنط والكلتش مضروب. لكن كل ما كلمت اخوياي يقولوا لي مستحيل، لكن عدت على خير. طيب يا جماعة الخير، بعد مرور 2 أو 3 أيام على انتظر القطع وانتظر الدركسون جديد، وباقي في اشياء ما جت، بس خلني اوريكم الاشياء اللي جت بما انها جت اشياء كثير واشياء كثير شريتها يعني. طيب نبدا بسم الله. خلني اوريكم الكرتون هذا وش فيه، خلني اشرح لكم. بسم الله. اول شيء راس عصا الجير، لان الراس اللي عندي مع الظاهر اهتزازات او حرارة انكسر من جوا وصار يطلع صوت، فهذا جديد. هذا النيكل بدل النيكل ذا لانه تخدش. وهذه البلاستيك الكبيرة اللي تحت اللي هنا لان هذه مكسورة من الجلنط. عاد خلني اشرح لكم اسعارها، والله اسعارها غريبة. تخيلوا البلاستيك الكبيرة ذي جديدة بالوكالة 50 ريال. النيكل ذا 350، العصا 190 ريال، او عفوا الراس 190 ريال. كنت ابغى الديكور ذا ما لقيته في الوكالة. المسجل في الوكالة برا مو عندنا جديد ب10,000 ريال. تخيلوا مسجل ذا جلطوني بالسعر. طلبته من ايباي مستخدم في بلوتوث ب400 ريال تقريبا. انتظر يجي بس نجرب الركبة. وشينا هذا الزبدة هذا اللي قعدنا ننتظره يومين ما شاء الله. شيكوا يا جماعة الخير، دركسون الوكالة جديد ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لي فيه. وهذا الارباق حقي بس طبقه ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا الارباق جربان عنه، يبيلي انظف الارباق شوي بس مو واضح في التصوير. بس ما شاء الله شوفوا الازرار جديد هو اصلا جديد يعني. هذا كرتونه ما شاء الله تبارك الله، بس الارباق يبيله تلميح. هذا الدركسون القديم، شوفوا مع الاستخدام كيف يصير، شوفوا كيف شكله. هذا جديد ما شاء الله الكريم. فالحين بنبدأ بنركب الطارة ونسمي بالله. طيب يا جماعة الخير، خلنا اوريكم المستجدات اللي صارت معي الان ومحيوس لي يومين. ركبت الديكور،
ركبت النيكل الجديد، ركبت العصر الجديد. الصوت اختفى اللي كان في الجير بس صار باقي موجود هنا في البوت حق الكفر، لاني ما لقيته في الوكالة فبطلبه من برا اللي هو الشراب ذا. تسمعون الصوت؟ الشراب ذا بدور لي جديد لانه مكسور من داخل. ايش بعد؟ يبيلي الداشبورد ذا لانه مكسور فمشوه شوي. ركبنا الطارة الوكالة ما شاء الله تبارك الله جميلة جدا، لكن زي ما تشوفون البوري مو براكب لأن البوري حقي كان حق الطارة الثانية. هونداي موضوع يلحس المخ شوي، بوري من طارة لطارة يفرق. فهذه طارة اللي فيها البلوتوث، أنا طارتي اللي بدون بلوتوث، فالبوري ما يركب. الفرق بس المسامير هذه، تشوفون الطارة من داخل يعني كانت هذا المسمار مدقر علينا تشوفونه، فايش سوينا؟ نحتناه كسرناه، قلنا على اساس انه يركب. يوم انه طبق البوري خلاص قلنا الحمد لله اللهم لك الحمد. طلعت لنا مشكلة ثانية في المسمار هذا اللي جوا ما يطبق على المسمار حق البوري، فبنوديه اللحام او شو اسمه الحداد ما شو اسمه نسيته، يصير يخرم لنا مكان مسمار جديد ويطبق باذن الله. خلاص يصير يطبق. شبكنا شريحة البوري، صار المثبت شغال، في مثبت تشوفون المثبت صار شغال. التراكشن صار مشبوك، صار اقدر افصله طبيعي زي اي سيارة. طبعا اللي بيسأل ترى يفصل كامل ما في مشكلة. تشوفون يعني تراكشن ستابيليتي الحين بيطلع، الحين شوف التراكشن ستابيليتي الحين الموتر مفصول بالكامل زي ما كان، يعني ما في اي فرق. صار يمديني اشغل المسجل، يمديني اقلب، يمديني اطفيه. الحمد لله كله تمام، كله شغال، كله موجود. زر ميوت، ارفع الصوت اوطي الصوت، كله شغال. باقي بس البوري عشان المنظر الان زي ما تشوفونه متشوه ما يصلح كذا. وتو شركة الشحن رسلت لي ان استلموا المسجل، فان شاء الله اسبوع بالكثير المسجل راح يوصلني، مسجل جديد بلوتوث باذن الله يطبق بدون مشاكل. والله هونداي عقدتها لانها فعليا اغراض اي فئة ثانية اشوفها صعب اركبها عندي، متعب. حتى الجير عادي يوم حولت جير عادي ترى تعبني، يعني من اوتو الجير عادي والله العظيم تعبني. ولا انصح اي احد يحول من اوتو العادي لان كل شيء يختلف، ضفيرة يختلف، اكيد الكمبيوتر بيختلف، الشاصي يختلف، كل شيء مختلف. يعني ترى قصقصنا في السيارة عشان نركب الجير عادي، وهذا شيء اتعبنا فعليا يعني. فهونداي ما شاء الله عليها، وهذا شيء مكلف عليهم، فانا مستغرب ليش كل فئة وكل نوع يختلف عن الثاني. وبس والله نكمل مسيرتنا وموترنا يرجع ان شاء الله افضل وافضل. دعواتكم اسلم، دعواتكم ان شاء الله. بشارك باذن الله في بطولة في الكويت قريب باذن الله قريب. دعواتكم لنا بالتوفيق والنجاح. طيب يا جماعة الخير، هذا اليوم اللي مدري كم قلنا لكم اخر مشكلة لنا كانت الطارة البوري عفوا ما ركب في الطارة الجديدة. عجزنا، حاولنا، ولفنا، كسرنا، سوينا كل شيء، لكن للأسف الشديد ما في إلا حل واحد اللي هو ندور لنا إيرباج نفس مقاس الطارة الجديدة. عاد حوسة شوي، فقلت خلاص دام كذا الوضع ركبوا طارتي المعدومة، مع إنه والله شكلها قبيح للأسف رايحة فيها. وأنا بأمانة مو بخاطري والله أنجدها. تعرفون التنجيد أحيانا يطلع أقبح وأقبح، عرفت اللي تصير الطارة عريضة رايحة فيها، فبمشي وضعي فيها زي كذا. لا شوف الجديدة يا أخي حرام يا أخي والله العظيم، لكن الحمد لله. شوف هنا داخل هنا كسرنا حديدة على أساس البور يركب، لكن آخر شيء شفت المسمار ذا، هذا المسمار ما يتطابق مع المسمار اللي هنا، ما هو بنفس المقاس، فحاسنا حوس. والحين زي ما تشوفون رجعنا الطارة اللي قبل. طيب اعتذر اول شيء، كنت اقول ان المسمار مو نفس المقاس، خانني التعبير. اقصد ان صح، اقصد ان المسمار ما هو نفس مكان المسمار الثاني. يعني المسمار حق الارباق لما تطبق على الدركسون في مسمار داخل لازم تربطه، فما هو بنفس المكان، فهمتوا؟ يصير مسمار الارباق تحت ومسمار اللي نربط فيه فوق، فنحتاج قاعدة او قاعدة البوري نفسه تكون نفس مسار اللي هو الدركسون نفسه، فهمت شلون؟ فالرباق نفسه قاعدته تختلف المهم
الحمد لله قدرنا نرجع السيارة وكالة، ركبنا الديكورات، باقي لنا بس يعني من ناحية ديكورات باقي الديكور الوسطي بدوره في النت، ما لقيته حتى في الموقع الرسمي حق هونداي مخلص، فمالي الا السوق المستخدم اي باي. دركسوني اللي شريته للأسف الشديد بخاطري مرة، فبشوف لي إرباق على قده، إن كان لقيته برقم الصنف نفسه حق الدركسون، لقيت إرباق فت معه بسعر معقول شريته، ما لقيت الشكوى لله. خسرنا أو نقول كسبنا خبرة عفوا. باقي أركب مرتبة الراكب، أنتظر بس التاجر متى يوفر مرتبة عشان أشتري نفس مرتبتي بالضبط، لأن المرتبة حق الراكب ركبتها في السيموليتر زي ما تذكرون. بعدها بإذن الله بشارك في بطولة في دولة الكويت، بطولة دريفت. دعواتكم لنا ان ننجح، نجيب مستوى او عفوا نجيب مركز طيب، الاول او الثاني باذن الله. طبعا بروح خط بالسيارة، بمسك خط فيها بروح لها. وانتظروا مني المقطع الجاي يا جماعة الخير، راح يكون نرجع البدي الخارجي الى وكالة، نفك الرفرف والكبوت ونرجع الجنوط حقتنا الرياضية. بعدها كذا يكون انا خلصت من السيارة خلاص، ما عاد في اي شيء ثاني اسويه، الباقي بس عليه نظافة وتلميع وترتيب والحمد لله على كل حال. صح تذكرت الشكل الخارجي، ابغى اركب لحية وسمكات تطلع السيارة حلوة. وكذا يا جماعة الخير وصلنا نهاية المقطع، اتمنى ان المقطع عجبكم، واذا عجبكم المقطع تنسى زر اللايك ولا تنسى تشترك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.